السلام عليكم خوتي المغاربه، اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ والسلام عليكم اخوي ابراهيم، والله الا بخير كلشي الحمد لله، الشعب بخير، كلشي راضي عليك. معكم ابراهيم بالملك اللي الفيديو ديالو خرج هاد الايامات، كلشي كيهضر عليه بزاف، وهداك الشيء كلشي كيقول لي وضح شنو وقع. ما يحتاجش توضح لينا اخي ابراهيم، راه هذيك الكاميرا راه جات غا عفويه، راه ديال الحانوت. تبارك الله عليك، راه حنا كنقولوا لك مازال تبارك الله عليك، راه المغاربة كاملين راضيين عليك. اللي وقع كالتالي: كنت في واحد المحل كنشري، للتوضيح ماشي في اسبانيا، في طنجة، كنت في المغرب، كنت كنشري حتى دخل ديك الشاب، قلل الاحترام ديالو. حاولت صراحة الله الفيديو راه ما كاملش، مقطعين منه. حاولت نقول له نعل الشيطان، حاولت نقول له تراجع على هادشي اللي قلتيه، شنو كتقول، شنو عمل لك. لا ما يحتاجش تقول ليه نعل الشيطان ولا شي حاجه، صافي دابا هذيك راه غينعل الشيطان، دابا ما كاين غير عاش الملك عاش الملك. حشومه تقلل الاحترام بهذه الطريقه، ولكن هو عاد زاد ما تمادى وزاد provoquاني وزاد هكا، وكانت ال réaction ديالي هكاك بحال ديال اي مغربي، سوا كيدير الرياضة سوا ما كيديرش الرياضه. ماشي حيت انا كندير الرياضه، راه واخا يكون اضعف مغربي تما كان يقدر يضربو بالقرعه، يضربو بشي حاجه، يضربو باش ما كانت حداه يضربو بها. صافي راه كانت ال réaction ديالك بحال هكاك، واي مغربي كان بلاصتك كان غيدير بحال هكاك ولا اكثر، حيت ما يمكنش تهضر بحال هذيك الطريقة وتبقى ساكت من غير الا كنتي بارد النفس. حيتاش اللي كيحب الوطن ديالو كيحب الملك ديالو يدير اكثر مني، انا راه درت اقل حاجة. وانا كنت صراحة الله انا رياضي، ولكن كنت معاه خوستو، كنت معاه، ما تحقرتش عليه من ضربته ببنيه ولا ضربته بالطرشه طاح، ما زطمتش عليه ولا تكرفست عليه. ملي طاح كنت معاه انساني، نوضته خويت عليه الماء وحتى فاق وداك الشيء، ورجعته للصواب ديالو صافي. واخا مع ذلك هو ربي سبحانه وتعالى ما كيحملش الظلم، ولكن انا مع ذلك فيقته، وخا هو اللي ظالم نفسه. لا لا والله الا كنتي معاه ولد الناس، والله القسم حنا شاهدين شي حاجة، حنا راه شاهدين معاك، الشعب كامل شاهد معاك، ما ظلمتيه ما حتى شي حاجة، هذاك السيد هو ظلم راسو. وللتوضيح، هادشي اللي عملت والله ما استنيتش منو هادشي كامل، حيت ما كنتش عارف هادشي كيتصور صوت وصوره وهداك الشيء. انا كنت كنشري عادي كايامات عادية، بحال اي واحد يقدر يطيح في هذا المشكل، في هذا الموقف. لهذا كنشكركم بزاف. واكثر حاجة اللي عجبتني في هادشي كامل هي الميساجات ديالكم الزوينين اللي كيهضروا مزيان، كيدعيو لي مع الوالدين ديالي، هو اكثر حاجة كيدعيو معايا. هادو شي حاجة زوينة، الناس ما كتعرفكش عمرها شافتك وكتدعي معاك. شكرا لكم بزاف. حنا اللي خصنا نشكروك بزاف اخويا ابراهيم، والله القسم خصنا نشكروك بزاف على هادشي اللي درتي وعلى التضحية اللي درتي، وحنا معاك ديما ديما غنبقاو نسيبورتيو. وسمحوا لي، وانا راه ما كندابش في الشارع ولا انا رياضي كندير sport، وكانت ال réaction ديالي بحال ديال اي واحد. انا كلشي كيعرفني، واحد الدري، لا كتشوفني في انستغرام ولا الناس كتعرفني، محترم مربي الحمد لله. التربية ديال المغاربة ديالنا كاملين، المغاربة راه كيعرفوا الحمد لله التربية، المغاربة احسن تربيه، مربيين وكل شيء. شكرا لكم بزاف، وعاش الملك والله يبارك في عمر سيدي. وشكرا لكم بزاف، كنبغيكم. السلام عليكم. كما قلتي وعاش الملك والله يبارك في عمر سيدي، وحتى حنا كنبغيوك اخويا ابراهيم، تبارك الله عليك، نتمناو لك مسيره موفقة.